اسمعني مزيان، الا كنتي دابا كتشوف هاد الفيديو راه ماشي صدفة، راه حياتك تعبات من الفقر، تعبات من الاحتقار، تعبات من الناس اللي كتشوفك صغير وكيقولوا هذا راه ما غيدير والو، تعبات وانت كتحاول تبان قوي ولكن من الداخل مكسور. الحياة ما سهلة لحتى واحد، ولكن الفرق بين الناس هو واحد كيصبر ويكمل وواحد كيحبس ويستسلم. انت ما تولدتيش ضعيف، الظروف هي اللي ضعفاتك والخوف اللي شدك من رجليك. اكبر عدو ديالك ماشي الناس، ماشي الفقر، العدوك الحقيقي هو الا قلتي ما نقدرش. النهار قلتيها سديتي الباب على راسك. شوف الناس اللي نجحوا كانوا بحالك وكانوا بحال وضعك، ولكن حبسوا، طاحوا نعم، تألموا نعم، ولكن وقفوا وكملوا. القوة ماشي في الهضرة، القوة في الصبر. كون ساكت، خدم، خلي النتائج هي اللي تهضر عليك، وما تشرحش راسك وما تطلبش الرضا الناس. النجاح كيطلب الصمت والسكات والهدوء الا بغيتي توصل. خويا ولا اختي، انا حاس بكم وعارفكم مألمين بزاف، ولكن الالم اللي فيك دابا استعملو باش تولي قوي، ماشي باش يضعفك. كل مرة كيحقرك فيها شي واحد قول له غادي نولي حسن منك. كل مرة تحس براسك ضعيف قول هذه مرحلة ودايزه. من دابا راه ما بقى حتى شي عذر، الا بقيتي واقف في بلاصتك راه بيديك، انت المسؤول على حياتك. عاود معايا هاد الهضيرات في المخ ديالك دابا. انا ماشي ضعيف، انا كنوجد راسي، وقتي مازال ما جا ولكن جاي، واي واحد ضحك عليا غادي يشوفني قدامه. غادي نطيح ولكن غادي نوقف، غادي نتألم ولكن ما غاديش نحبس. كمل حتى الا كنتي بوحدك، حتى الا تعبتي، حتى الا ما شافك حتى واحد. نهار من الايام غادي تشكر راسك حيت ما استسلمتيش. عارف شنو خصك دابا، ماشي كلام جديد، خاصك قرار تقول فيه من اليوم ما غاديش نضيع وقتي في الشكا والبكا، وما غاديش نبقى نلوم الناس، وما غاديش نبقى نلوم الظروف، حيت كل نهار كتفيق فيه وانت باقي كتنفس. هادي بالذات راه نعمه وما حاسينش بها. ملي تنوضو من النعاس وكنلقاو راسنا مازال كنتنفسو راه نعمه هادي من سيدي ربي. شوف راسك دابا، حتى الا كنتي ضعيف، حتى الا ما عندك والو، حتى الا حاس براسك صغير، راه هادي البداية ديال القصة، وكل قصة كبيرة بدات من الصفر. غادي تجيك واحد الحالة في يوم من الايام غتبغي غير تحبس، تبغي غير ترجع للور، تبغي غير ترتاح، ولكن في داك النهار تفكر علاش بديتي، تفكر الالم، تفكر الليلة اللي دازت وانت كتحلم بحياة حسن. ماشي ضروري تكون قوي دابا، غير كون ما كتستسلمش. خطوة صغيرة كل نهار احسن من حلم كبير بلا خدمة. وما تبقاش تقارن راسك بالناس، كل واحد عنده طريقته. انت طريقتك صعيبة، ايوا راه كيوجدك تكون قوي. غادي يجي واحد النهار وغادي توقف وتشوف اللور وتقول داك التعب ما مشاش هضره، داك الصبر عطات نتيجة، وداك الانسان الضعيف ولا واحد اخر. غادي يجي واحد النهار الناس اللي ما كانوش كيشوفوا فيك غادي يبداو يسولوا عليك، والناس اللي ما امنوش بيك غادي يقولوا تبدل بزاف، وانت غادي تبتسم وتسكت حيت عارف الطريق اللي دزتي منها. دابا سد ليا عويناتك الزوينين اللي لاحظه، وتخيل راسك من بعد عام او جوج وانت في بلاصة احسن. هاد الصورة اللي شتي دابا في دماغك ممكنة، ولكن خاصها الصبر والخدمة والسكات. كمل دابا، ما توقفش حتى الا تعبتي، حتى الا تألمتي، حيت القوة الحقيقية كتبان في الناس اللي كيمشيو حتى الاخر، وانت قادر تكون واحد منهم.